السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لو برودوي كارتيزيان. دونك في هاد لا فيديو غنشوف معكم هاد لا ديفينيسيون هاد لي رومارك هادو، وغنشوف معكم هاد لي زيكزامبل بطروا. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي تاع لو برودوي كارتيزيان. مزيان، دوك نمشيو لا ديفينيسيون تاع لو برودوي كارتيزيان. دونك في لا ديفينيسيون عطاونا سوا او اي اف. دونك باش نديرو البرودوي كارتيزيان خصنا هاد البرودوي كارتيزيان كنديروه اونتر دو زونسومبل. دونك لو برودوي كارتيزيان دي زونسومبل او اي اف نوتي او كخوا اف اي لونسومبل دي كوبل. دونك هاد لو برودوي كارتيزيان اش كنجمعو فيه؟ كنجمعو فيه لي كوبل اكس ايغريك تيل كو اكس ابارتيال او اكس يكون ابارتيال لونسومبل الاولانيه اي يكون لي ايغريك ابارتيال لونسومبل الثانيه. بطريقه واحده اخرى، واحد الكوبل اكس ايغريك غادي نقولوا راه ابارتيال او كخوا اف ولا ابارتيال برودوي كارتيزيان دي زونسومبل او اي اف. فوقاش؟ سي سولمون سي الا كان الاكس ابارتيال لونسومبل الاولى يكون ايغريك ابارتيال لونسومبل الثانيه. ولا بطريقه واحده اخرى، او كروا اف هذا البرودوي كارتيزيان او كخوا اف اش كنجمعوا فيه؟ كنجمعوا فيه لي كوبل اكس ايغريك تيل كو اكس ابارتيال او ايغريك ابارتيال اف. سيروا معايا لي رومارك. دونك في الرومارك قالوا لنا الا كان سي او ايكال اف، سي او ايكال اف، دونك اش غيولي عندنا هنايا؟ غيولي عندنا او كارتيزيان اف ايكال او كخوا او، وهادي غادي نوطيوها هي او او كار. هذا كنقراوه لو كاري كارتيزيان دو او. هذا مزيان. البوان الثانيه شنو قالوا لنا في ديك البوان الثانيه ولا الرومارك الثانيه؟ قالوا لنا بانه سوا او اي اف دو زونسومبل. قالوا لنا بان لو برودوي كارتيزيان غيكون ايكال لونسومبل فيد. فوقاش؟ سي اي سولمون سي الا كانت او ايكال لونسومبل فيد او اف ايكال لونسومبل فيد. هاد ليكيفالونس هذا باقي غندير ليه ديمونستراسيون في هاد لا كيسيون هادي. دونك قلنا غير دابا عطيناها غير على شكل رومارك. هاد ليكيفالونس راه باقي غنديرو ليه ديمونستراسيون في الفيديو الجاي ان شاء الله في لا كيسيون 5. غير تمايا في الرومارك عطاونا او اي اف وهنا عطاونا اي بي، بدنا السميه تاع لونسومبل وصافي. مزيان، عطاونا دوك لي زيكزومبل قالوا لنا كونسيدير لي زونسومبل. عطاونا واحد لونسومبل او واحد لونسومبل اف. دونك نحاولوا نقلبوا على لو برودوي كارتيزيان او كخوا اف. عطاونا تما لونسومبل او فيها راها بير فيها جوج تاع لي زيليمون، وعطاونا لونسومبل اف لي زيليمون اللي فيها كاين ا بي و سي. مزيان، دونك نحاولوا نقلبوا على لونسومبل او كروا اف. من اخر لو برودوي كارتيزيان او فوا اف. مزيان، شنو هما لي زيليمون اللي غنجمعوا؟ قلنا دونك شنو هما لي كوب اللي غيكونوا في هاد لونسومبل؟ دونك غتكون واحد ا، حيت هنا واحد ابارتيال او و ا ابارتيال اف. دونك هذا راه اليمون. شي اليمون واحد اخر واحد بي. علاش هاد ليليمون غيكون ابارتيال لهاد لو برودوي كارتيزيان؟ لان هنا هاد الواحد راه ابارتيال او وهاد البي راه ابارتيال اف. دونك هاد الكوبل غيكون ابارتيال هاد لونسومبل. مزيان، دونك كاينه واحد سي، هاد الواحد هادي راه ابارتيال او وهاد سي راه ابارتيال اف. دونك هاد الكوبل غيكون ابارتيال لو برودوي كارتيزيان او كروا اف. مزيان، شي اليمون واحد اخر كاينه دو ا، كاينه دو بي، كاينه دو سي. هادو هما لي زيليمون اللي كاينين، ولا هادي هي لونسومبل او كخوا اف. من اخر لو برودوي كارتيزيان دي زونسومبل او اي اف.
مزيان. دابا غنمشيو نقلبو على لونسومبل الاخرى هي اف كروا او. يلا دونك لي زيليمون اللي غيكون غتكون ا واحد، بي ولا ا دو، تنسالي مع عاد ندوز لبي. شي إليمون واحد آخر هو بي ان ولا بي دو. شي إليمون واحد آخر هي سي ان ولا سي دو. هذه هي لونسومبل او كروا او أو دي اف كروا او، لو برودوي كارتيزيان دي زونسومبل اف في او. مزيان. اش كتلاحظوا هنايا؟ واش هاد لونسومبل هي هادي؟ واش هاد لونسومبل هي هادي بحال دابا هاد ليليمون هذا واش كاين هنا؟ الا رديتو البال هاد ليليمون ان راه ما كاينش هنا. دوك غندير هنا واحد الرومارك اون جينيرال. عندنا او كروا اف راه ديفيرون مع اف كروا او. بمعنى اخر هاد لوبيراسيون اللي كنديروها اونتر دو زونسومبل اللي هي لو برودوي كارتيزيان راه ماشي اوبيراسيون كوميتاتيف، ماشي اوبيراسيون كوميتاتيف. صافي. بمعنى اخر الا عندك هنا ما عندكش الحق تقلب او مع اف. ها انا حددنا هاد لونسومبل وحدنا واش هاد لونسومبل هي هادي؟ لا، بحال دابا هاد ليليمون هذا راه ما كاينش هنا. دونك هاد لونسومبل اي ديفيرون مع هاد لونسومبل. دونك غنقولوا بان لو برودوي كارتيزيان راه ماشي اوبيراسيون كوميتاتيف. مزيان. نمشيو نحددو او او كاري. شنو هي او او كاري؟ راه هي او كروا او. يلا دونك لي زيليمون اللي غيكونوا هما ان. علاش ان؟ لان ان راه كاين في او كاين حتى في او. مزيان. كاينه ان دو، كاينه دو دو، وكاينه دو ان. هذه هي لو كاري كارتيزيان دو او. مزيان. دابا غنمشي لاف او كاري. هاد اف او كاري اش كنقصد بها؟ راه هي اف برودوي كارتيزيان اف. دونك لي زيليمون اللي غيكونوا فيها كاينه ا كاينه بي، كاينه سي. دابا لا ساليت مع في هاد المونبر الاولاني غندوز دابا لبي. دونك كاينه بي كاينه بي كاينه بي سي. والثالث لا، باقي ليا السي تكون هي الاولى. دونك كاين ليليمون سي سي بي وعاد سي. دونك هذه هي لونسومبل اف او كار. معنى اخر هي اف كارتيزيان ان. مزيان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. هادشي راه بان ليا يمكن راه ساهل. بالنسبه لهاد لونسومبل هادي او كارتيزيان لونسومبل في، هادي غتكون كتساوي لونسومبل فيد. علاش؟ لان قلنا في واحد الرومارك هنايا بانه الا كانت شي اونسومبل كتساوي لونسومبل فيد، دابا هادي راه كتساوي لونسومبل فيد. دونك البرودوي كارتيزيان شحال غيكون كيساوي؟ غيكون كيساوي لونسومبل فيد. مزيان. عاوتاني هادي لونسومبل فيد فوا او، هادي حتى هي راه غتكون كتساوي لونسومبل فيد. دونك في هاد الحاله راهم متساويين. داكشي علاش ما درت هادي تيقال هادي، علاش؟ لانهم بجوجهم كيساويو لونسومبل فيد. مزيان. بالنسبه ليكزومبل الثاني قالوا لنا تما بان ار كاري. اشنا هي ار كاري؟ راه هي ار كارتيزيان ار. دونك اش غنجمعوا في هاد لونسومبل هادي؟ لو كوبل اكس اي تيل كو اكس ابارتيال ار اي اي حتى هو ابارتيال ار، لان او يتيقال اف في هاد الحاله. هذه هي لونسومبل ار كاري. دونك ار كاري شنو فيها؟ راه فيها لي كوبل
تيل كو إكس أبارتيان لإر و إيكغيك حتى هو أبارتيان لإر. مزيان. قالوا لنا تما واحد ليكزومبل الثالث شنو قال لنا تمايا بأنه résoudre dans R هذاك لو سيستيم سينيفيي شنو؟ سينيفيي la détermination de tous les couples x y ملي كيقول لك résoudre dans R carré داك لو سيستيم معنى اخر شنو كيطلب منك؟ كيطلب منك لا ديتيرميناسيون دو تو لي كوبل اكس اي اللي كيفيريفيو دوك ليغاليتي تمايا بجوجهم. معنى اخر لا ديتيرميناسيون دو تو لي كوبل اكس اي تيل كو ولا فيريفيون اشنو 2x moins y égale à 7 et هذيك لاكولا تما راه كنقصدو بها كنقصدو بها الكونجونكسيون اي 3x plus y égale à 8. هاد لي كوبل هادو ابارتيال هاد لي كوبل هادو اكس y ابارتيال لاير كاري كنقلبو على لي كوبل اكس y من اير كاري بحيث يكون داك الكوبل ولا دوك لي كوبل يكونوا كيفيريفيو هاد لي زيكواسيون بجوجهم. وهادوك لي كوبل غادي نجمعوهم في واحد لونسومبل نقدر نسميها اس دون اير كاري. هاد لونسومبل اش غنجمعو فيها؟ غنجمعو فيها لي زيكس اكس اي من اير كاري تيلكو اشنو؟ تيلكو 2x moins y égale à 7 et 3x plus y égale à 8. هاد لونسومبل هادي غادي نسميوها هي لونسومبل سوليسيون تاع داك لو سيستيم. مزيان. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.